الاخطاء الشائعة پھیلی ہوئی غلطیاں، زبان زد غلطیاں عام. اخطاء في التلفظ. هل رفع الأذان يا أخي؟ أخطأت والصحيح رفع الأذان بالذال لا بالزاء. زا کے ساتھ نہیں، ذال کے ساتھ. ما أرى هذا الطالب إلا ظالما في حق أخيه. ظالما خطأ، أخطأت في التلفظ، بل قل ظالما بالضاء لا بالزاء. اصنع المعروف لتنال الأجر والثواب. نیکی کا کام کرو تاکہ ثواب حاصل کرو. الثواب هذا خطأ في التلفظ، فقل والثواب بالثاء لا بالسين. عندي عمل ضروری وأريد إجازة. یو میرے پاس ایک ضروری کام، ایک دن کی رخصت چاہیے. لقد اخطأت في التلفظ، قل ضروري بالضاد لا بالزاء. هذا الطالب ذكي ونشيط. ذكي خطأ، ذكي خو پوک تیل شي کنه. والصحيح ذكي بالذال ذهين لا بالزاء. كنت حاضرا أمس يا معلمي. كلمة حاضر تا کلاس میں معنی حاضرا مخمنا. خمن نشو کنه زبیگا حاضرون سیدا لکه یو شي اندازات څه لګي اندی تیل شي. ولعلك اردت ان تقول كنت حاضرا بالضاد. اردت ان اجدد وضوئي فهل اذهب يا معلمي؟ نه وضو کرنا چاہتا ہوں. صحح الفاظك يا ولد وقل وضوئي. اريد ان اراك بعد صلاة الظهر. يا اخي لما تخطئ بالتلفظ؟ قل صلاة الظهر. كنت مريضا يا شيخ. يا لك من متعب يتكاري مجھے كم مرة قلت لك صحح الفاظك وقل كنت مريضا. رضي الله عنه كان صحابيا جليلا. رضي الله عنه. الرزية هي المصيبة. رضي الله عنه سمعنا شو خدای پاک دونه چشي سمعنا نجري كان. فقل رضي بالضاد لا بالزاء. عليك أن تهتم بحفظ الحديث. حدیث کی یاد کرنے کی کیا کرو، اہتمام کرو، عنایت کرو. اخطأت مرتين يا أخي، فقل بحفظ الحديث بالضاء والثاء. هل تدي زيت سكينو يكاماك لدى الشاكي. هل أنت حافظ يا أخي؟ تم حافظه. الحافظ هو المحرد. خالق بلاغي جاگڑی جوڑی دیتا حافظ يلشي. ولعلك رتن تقول سيدة حافظ بالضاء. هذا عمل خبيث فابتعد عنه. عليك أن تهتم بالتلفظ، فقل خبيث بالثاء لا بالسين. هذا أمر ظاهر ولا يحتاج إلى توضيح. ما أشنع خطأك في التلفظ؟ قل هذا أمر ظاهر بالذال والضاء. هل وصل الأخ الزهير أم لم يصل بعد؟ زهير سے ابھی تک آئے ہیں یا نہیں؟ من زهير؟ زهير کیا کون؟ لا نعرف إلا ظهيرا، ہم صرف ظهير جانتے ہیں. نجحت والحمد لله من الصف الثاني إلى الصف الثالث. شکر ہے کہ دوسری کلاس سے تیسری کلاس میں شفٹ ہوا. من الصف الثاني نہیں، خطأ يجب أن تقول الصف الثاني والثالث بالثاء لا بالسين. فعلك هذا يترك أثرا حسنا في قلوب الناس. تمہارے کام لوگوں کی دل میں اچھا اثر چھوڑے گا. لقد اخطأت فقل فعلك هذا يترك أثرا بالذال والثاء. هل يمكنك أن تضرب لي مثلا؟ میرے لیے کوئی مثال بیان کر سکتے ہو؟ ما هذه الألفاظ السيئة؟ قل تضرب لي مثلا. تضرب لي مثلا بالضاد والثاء. يجب أن تتفكر يا أخي بعظمة الله. اللہ کی عظمت کے متعلق سوچ و فکرو. اخطأت خطأ كبيرا، عليك أن تقول بعظمة الله بالضاء. هذا أمر عظيم، لا تقل عظيم، فهذا اللفظ خاطئ، بل قل عظيم. أقدم لك هذه النصيحات. حتى الآن ما تعلمت التلفظ الصحيح يا أخي. قل هذه النصيحة. أهل علينا